يعني اللقاء اليوم ما أقدر أقول فيه كل شيء، بس هذه يعني أشياء مرة تزعل. تتمرن سنة ونص تحرم نفسك من حاجات كثير. قبل البطولة بيومين 3 أيام ناصر تم إلغاء مشاركته بعد تمرين سنة ونص، والخطاب حطه في الدرج وقفل درجه وقفل مكتبه وطلع سفره. بطل ناصر بطل ناصر. نسم ناصر بن سعد بن عبد الله المطرد، رياضي من الصغر، تميزت في عدة رياضات، كان لي إنجازات كثير خلال مسيرتي الرياضية. لي تقريبا أكثر من 17 سنة في رياضة الترايثلون. الترايثلون هي عبارة عن لعبة مركبة تعتمد على التحمل. بدايتها تكون بالسباحة، بعدين نطلع نغير أغراض السباحة أو ملابس السباحة إذا كنا لابسينها ونطلع دايركت دراجات. بعد ما نخلص دراجات نرجع نفس المكان، نحط دراجات نفس المكان ونلبس شوز الجري ونطلع جري. هذه رياضة الترايثلون، سباحة بعدين دراجات بعدين جري. رياضة الترايثلون رياضة عالمية، رياضة كبيرة، أكثر رياضات انتشار في العالم في 20 سنة. من عام 2005 جالس أحاول إني أسس ترايثلون في السعودية عندنا. كان لي تواصل مع المسؤولين في الوقت هذاك، تواصل بعدة طرق، بالواسطات، بالخطابات. للأسف ما أتيحت لي أي فرصة، فاستمريت في التمرين، استمريت في المحاولة. فكان كل أسبوعين 3 عندي سباق خارجي، وجميعها كانت على حسابي الخاص، ويا رب لك الحمد كان مركزي 10 9 8 لين 2006 وأنا خلاص ثالث ثاني أول أحيانا. بعد نهاية البطولة العربية عام 2005 تحمسني أرجع أتواصل مع الاتحاد السعودي لإنشاء اتحاد ترايثلون. حاولت للأسف ما لقيت نتيجة. الكل يقول ودي بس ما في يدي صلاحية، لا تجي من صاحب السمو أو فيها أمر سامي. الشيء هذا كان مزعجني، يعني كان يخليني يهبط عزيمتك. عرفت أنت قاعد تصرف تطلع على حسابك الخاص ترفع علم بلدك. أعتقد عام 2008 شاركت سباق في البحرين أو في دبي ورفعت العلم السعودي بشكل واضح. فجاني اتصال من هيئة الرياضة هذاك الوقت والرئاسة العامة لرعاية الشباب، كابتن ناصر كيف حالك ممكن تجي؟ رحت عندهم. أنا مبسوط على أساس إن الخطابات اللي كنت أرفعها بيجيني رد. أول ما جيت أول سؤال طبعا، من سمح لك ترفع العلم؟ شلون من سمح لي؟ وفيها برضو طلب إنك تسمح لي. فالشيء ده مرة مزعج يعني كيف كثر الله خيرك يا ناصر إنك ضارب مشوار وراح ترفع العلم وفايز وبدون أي دعم، وخصوصا أنا موظف في قطاع خاص دوامي من 8 ل 5. فكان أكثر سفرياتي الفترة هذه كلها سيارة، غالب السباقات تكون يوم الجمعة. أخلص دوام الخميس والظهر أشغل دبي أو أشغل البحرين أو الكويت أو عمان. أوصل عمان على ستارت أدري 1600 كيلو 1400 كيلو شيء زي كذا، جنون. كان جنون وقت ذاك الوقت بالحالي، وماني نايم، وأخلص سباق أنام لي 3-4 ساعات وأرجع عشان ألحق على الدوام يوم السبت. سنويا جالس أدفع على الرياضة هذه يمكن 50-60 ألف من جيبك الخاص. ليش؟ في سبيل إنك تحب الشيء هذا، في سبيل إنك تمثل بلدك. فاضطريت إني أطلع 3 فيز من 3 بنوك مختلفة غير عملي، ومنه فدخلت في معمعة خسائر يعني ما وقفت. الاتحاد السعودي وين عنك؟ هل تواصلت معه؟ دعمك؟ تواصلنا معاهم ولكن للأسف ما كان في شيء. كان الدعم والمشاركات عن طريق دعم ذاتي. أنا رحت وديت اليابان على حسابي. اليابان وأنا والمدربة. ورحنا كوريا، رحنا الإمارات، قعدنا فيها شهر كامل. كلها على حسابي أنا. العام الماضي تقريبا طلعنا نص المعسكر على حسابي ونص المعسكر على حساب الاتحاد. كان في بطولة في عام 2013 في أونشو، بطولة أولمبياد آسيا. فقبل البطولة بيومين 3 أيام ناصر تم إلغاء مشاركته بعد تمرين سنة ونص، والخطاب حطه في الدرج وقفل درجه وقفل مكتبه وطلع سفر. قال لي وزارة المالية قلصت الميزانية علينا، وشو نسوي؟ كنسلنا ميزانيتك. قلت شلون؟ يا أخي ميزانيتك 35,000. قلت طيب أنا ميزانيتي 35,000، كم الميزانية اللي بعدي؟ قال لي بعدك 950,000. كان شيء مزعج لي ذهنيا بحيث اني اسافر برا كثير،
تشوف الجروبات، تشوف العالم، تشوف نهضة الرياضة في البلدان الأخرى كيف صايرة. أشخاص يتمرنون من 2006 عشان 2012 عشان يدخلون المنتخب، مو يفوزون، عشان يدخلون منتخب بريطاني. فالناس جالسة تخطط. احنا رياضتنا احنا فالحين فيها اللي هي كرة القدم، يدوب آخر 4 شهور يجمعونهم أو 3 شهور يلا وعشان نبيض الوجه. الفترة هذيك ما كانوا الأشخاص أشوف إنهم جديرين بالمناصب، عندهم الخلفية الإدارية لكن ما عندهم الشغف لخدمة اللاعب الرياضي في المملكة. مرة كان شيء مزعج، يعني تصير قصص قدامي الأشخاص سووا إنجازات ولا كأنهم سووا شيء. المصالح الشخصية البيروقراطية كانت تكسر مجال دي في كل مرة. تعبت اطلع اطلع خلاص تعبت. غالب تمارين السباحة كانت في الأندية الخاصة، يعني من عام 2004 وأنا في الأندية الخاصة. غالبا الأشخاص اللي يسبحون فيها جايين ترفيه، فأنت جالس تسبح بسرعة عالية وتسبح بالطول، تحصل أشخاص يواجهوك يسبحون بالعرض. تيجي هنا تبي شيء محترف، للأسف ماني قادر أدخل أتمرن. لكن الفترة الماضية كان في بيروقراطية مرة متعبة، ترفع خطابات، أنا شخصيا أرفع خطابات أحاول أدخل ما ألقى نتيجة، فنضطرنا بالواسطات يمين يسار عشان نلقى رد أنهم يتجاوبون معنا. أحد السنوات تقريبا كانت في 2010 كان عندنا بطولة آسيوية شاطئية اللي كنت أول سعودي أشارك فيها. حاولت أدخل أتمرن هنا ما قدرت، طلبوا مني شروط تعجيزية، لازم يكون عندك اتحاد، لازم الرئيس العام يعتمد، لازم. فيعطيهم العافية الزملاء في الكويت وجهوا لي دعوة، حياك تعال مسبح تحت أمرك واختار درجة الحرارة اللي تبغاها في المسبح، لأن لازم أتعود أسبح في موية باردة عشان درجة الحرارة في البحر بتكون 16 درجة وقت الصيف. فقالوا تعال المسبح تحت أمرك في أي وقت. فكنت محتار هل أسبوعيا أروح أسبح هناك وأرجع، هل كل أسبوعين؟ برضو في النهاية تكلفة وأنا بصنع شيء للوطن وماني لاقي اهتمام هنا، أروح لدولة أخرى. الصالة هذه تصنع أبطال، ما هي صالة أنا جاي متسلى فيها. كنت أستعد لإنجليش شانل اللي أنا كل سنة أتجهز لها بعدين فجأة أكنسل، الناس تستغرب. الأسباب هي الصالة هذه اللي أنا جالس فيها حاليا. شخص ممكن يصنع إنجاز الوطن إنه يسبح 38 كيلو في تحدي صعب في درجة حرارة تقريبا 16 درجة في 24 ساعة 25 ساعة 18 ساعة متواصلة، ما يأكل ما يشرب إلا وهو جوا الموية. من عام 2012 نحاول إنشاء اتحاد تراثلون إلى اليوم ما في شيء واضح. عام 2018 تم اعتماد من سعادة المستشار تركي آل الشيخ إنشاء عدة اتحادات من ضمنها اتحاد تراثلون. للأسف ما تفعل ولا له رئيس ولا في شيء واضح إلى الآن. هذه المشكلة على عدة مشاكل أخرى، تحديات كنت أبغى أسويها، كنت أبحث عن رعايات، أشخاص أملوني، مسؤولين أملوني، شركات كثير تجاهلتني. يطلع لك نص عين، يعني وش ذا جاي تضيع وقتك أنت، أو أنه يعتقد أنك تكذب. يقولك المدير موجود مرة بكرة، تواصل مع بكرة ما يرد عليك. فهذه تجمعت كلها على بعض وقفت. والمشكلة أنك لما توقف فعلا أنت هنا مت. إذا توقف شغفك اللي قاعد تسويه 15 أنت هنا فعلا الحياة ماتت. من العمر جالس يمضي، من جالس تبذل مجهود في الرياضة هذه، فكل سنة أسوي تقييم. هل فعلا قاعد أنجز على الصعيد الشخصي؟ واو قاعد أنجز. طيب هل في مقابل عشان تستمر العجلة؟ ما في مقابل. فالشيء هذا مرة مزعج. لما تجي الدول المجاورة في دخل عالي، في النهاية الشخص معتمد على وظيفته، عنده أولويات في الحياة، عنده تكوين، عنده زواج، عنده أمور مستقبلية لازم يراعيها. وفي نفس الوقت تحس الوطن كذا في حمل، لازم تسوي شيء، لازم تبيض الوجه، شيء في الخاطر لازم أنا قادر أتميز فيه. ليش أوقف؟ فكل سنة كنت ما بين أوقف ما أوقف، في دعم ما في دعم. هذه يمكن من 2010 دائما تصير معي، وكل سنة أستمر إلى أنها من 2018 بداية وقفت بسبب المواضيع هذه. المسؤولين من عام 2005 كمسؤولين في هيئة الرياضة يعرفون مواضيعك ولا عندهم استعداد يسوون شيء.
أهلا، أنا الوليد العيسى. أتمنى أنك استمتعت في هذا الفيلم. حنا هنا في تماس نحاول نوثق القصص الرياضية العربية عن طريق أفلام وثائقية مثل هذا اللي شفتوه، ولكن نحتاج مساعدة. إذا أنت رياضي أو تعرف رياضي راسلنا على تماس@8.com وساهم معنا بإنتاج قصص رياضية عربية تليق بنا جميعا، وشكرا.